السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في ماشين يوتيوب. معكم سلمى حليلي طالبة الطب، واليوم جيت باش نهضر لكم على واحد لو كونكور ولا اون بارتي دان كونكور اللي بزاف كيسولو عليها، اللي هي لوغال تاع لينا ولا بيزا. لينا كي ايكول ناسيونال داركتيكتور تاع الهندسة المعمارية، ولا بيزا سي لاني بريباراتوار او زيتود اغريكول. لابخي تعقل بالضبط على الشرح تاع لابريفياسيون. دونك فوالا نورمالمون امتى كيدوز هاد لوغال كدوز ان اكري. بزاف كيسولوني على ليكري تاع لا بيزا، من اسهل لي كونكور اللي ممكن دوزهم سي ان با راتي. فريمون غتمشي عقل عليا غتقول فريمون هاد لي كونكور بطاطا بطاطا. اي انsuite عاد لو كونكور لو بلو ديفيسيل اللي هو لوغال. لي لا ميم شوز كدوز ان اكري، سي تو اي اكسبتي سي تو ريوسي ليكري عاد كتمشي دوز لوغال في ليكول تاع ليكول ناسيونال داركتيكتور اللي كاينه في الرباط. Voilà, je vais essayer de faire plusieurs épisodes, plusieurs vidéos على هاد l'oral. غنكتفيش بأون سول فيديو كوم سا الفيديو ما تكونش طويله عليكم بزاف. غنعطي plusieurs conseils اللي مفرقين. et bien sûr avant ما نبدا لا فيديو كيف ما كيقولوا كاع لي يوتيوبر زعما يوتيوبر ما تنساوش ديروا ابوني لاشين و سورتو ابوني لمون كونت انستغرام، حيت دو طون طون كنمشي ندير تماك دي Q&A surtout vers la fin de la semaine، حيت بزاف منكم كيبقاو يسولوني الاسئله اللي كتبقى تعاود بزاف، واليوم نبقى نجاوب كل واحد. كنجمع دوك الاسئله كاملين اللي كيتعاودوا كنجاوب عليهم مره واحده وكنبارطاجي لا ريبونس كوم سا كلشي كيستافد منها. فوالا دونك نبداو على بركه الله. لوغال اول كونساي اللي غنقدر نعطي لكم سي كو تمشيو موجدين وعارفين ليكول اللي غدوزو فيها، سيتادير تمشيو عارفين هذيك ليكول شنو هي، لاش كونتيس كي لا ايتي كريي، بوركوا اش غتقرا فيها، لي فيليير تاعها، لا دوغي ديتود تاعها، شنو نتا علاش نتا بغيتي هذيك ليكول بالضبط. شحال من ايكول كاينه واقيلا في المغرب، شحال واحد كيسولو مثلا سورتو في لينا كيقول لك انت باغي لينا، دونك ديجا تو اون ايدي على لي زيكول اللي كاينين، شحال من ايكول كاينه وفين كاينين. نورمالمون لا بقيت عاقله كاين 4 ايكول، وحده في رباط، وحده في مراكش، وحده في تطوان، وحده في فاس واقيلا. بوغ لا بيزا كاينه اون سول ايكول بيان سور في الرباط. ممكن يسولك على دوغي ديتود، بيان سور لينا سي 6 ans لا بقيت عاقله، عاد لا بغيتي تكمل يعني ان دكتوراه ولا شي ماستر في l'architecture d'intérieur ولا شي حاجه بحال هكا. لا بيزا c'est une seule année. هذا سي ان بياج. لا بيزا سي une seule année، c'est une année préparatoire بحال لي كلاس بريبا اللي في الاخر تاع العام كدوز ملي كدوزو الامتحانات و vous serez classé ou selon le classement تاعكم عندكم الحق في certaines filières. bien sûr plus vous êtes bien classé plus عندكم الحق في كاع لي filières. et شنو كنت باغا نقول لكم دونك ممكن يسولوك على لي فيليير اللي كاينين في لا بيزا اون جينيرال، وممكن يسولوك ويقولوا لك يعني انت شنو الفيليير بغيتي بالضبط وعلاش. وفريمون كيحصلوا بزاف في هذا علاش ممكن يبقاو شادين فيك، وشنو هما في نظرك فرص الشغل اللي ممكن تتاح ليك، اش ممكن تخدم فين، علاش اختاريتيها ما اختاريتيش هاد لا فيليير. دونك فريمون ممكن يسولوكم الاسئله اللي كتزير بعض المرات. وحاولوا تكونوا ذكيين في الاجابه تاعكم، يعني ملي غيسولوكم هضروا على لي بروجي اللي عندنا في المغرب جداد في هذا لو دومين. وهاد الاغلبيه تاع لي زانفورماسيون اللي كنهضر لكم اليوم غتلقاهم في لو لين تاع شاك ولا لو سيت ويب تاع شاك ايكول اللي غنخلي لكم في لا بوت دو ديسكريبسيون. دونك دخلوا قلبوا مزيان، قلبوا ميم على لي بروجي لي زيفينمون داكtualité في كل ايكول. و فوالا هذا ما كان. دونك جيسبر ان الفيديو تكون عجبتكم. pour préparer l'oral مازال il y a plusieurs autres conseils اللي غنعطيكم. بغيت نقول لكم واحد الحاجه، سي كو ملي غتمشيو سيروا اول حاجه مرتاحين، وسيروا وكونوا اونيت في داكشي اللي غتقولوا، يعني ما تحاولوش تصنعوا، ما تحاولوش تكذبوا، حيت يحصلكم. مثلا انا قال لي هضري بالكوريه، هاد لانيكدوت غنعاودها لكم من بعد. قال لي هضري بالكوريه، يعني نهضر اون كوريان. و لا سوربريز سي كو ملي خرجت من الكونكور، ملي كملت وخدت لا كارت ناسيونال تاعي وانا غادا، ان دي جوري قال لي كامسا منيدا يعني ميرسي اون كوريان. بقيت كنشوف فيه يعني كنقول كون هضرت وخربقت عليهم جوغي ايتي فوتو، يعني ما كنتش غنجيب كونكور. هادي فريمون وقعت ليا
نعاودها لكم بعد الديتاي علاش قالوا لي هضري بالكوريه. اي نتمنى لا فيديو تكون عجبتكم. ما تنساوش انكم تشوفوا لا سويت تاع لي فيديو اللي غنحط جو بونس كل 2 جور ولا 3 جور. و فوالا ميرسي بزاف. بغيت نشكركم بزاف على لي كومونتير زوينين كترسلوا ليا كيلكو سوا هنايا في يوتيوب ولا في مون كونت انستغرام. ça me fait énormément plaisir يعني vraiment ça me réchauffe le cœur. و j'espère اننا نبقاو مع بعضياتنا بحال هكا. جو كونت من هنا قدام نبدا نشارك معكم mes expériences autant qu'une étudiante en médecine. داكشي علاش j'ai créé هاد لاشين باش تعرفوا اكثر على le quotidien تاع une étudiante en médecine. Donc si ça vous concerne ou si ça vous intéresse, abonnez-vous à la chaîne et partagez-la. Merci beaucoup. نشوفكم في une prochaine vidéo. الله يعاونكم الله يوفقكم. باي باي.